حلقة هذا الأسبوع راح تكون مع البطل شاكر اللي يعاني من مرض الثلاسيميا. شاكر والله مريض، عنده مرض يسمونه الثلاسيميا بالدم، يعني دمه من الله سبحانه وتعالى يتبخر. شاكر عنده حب وولع بالشعر الشعبي ويتمنى يلتقي بالشاعر حسين العميدي. تحب حسين العميدي؟ هواية؟ زين، ايش حافظ له شعر؟ أريد أصفن بوجهك صفنة الميتين، ما أرمش لو شكيت نفسي. ولأن تأخرنا على شاكر لفترة جدا طويلة فأكيد لازم نفاجئه ونحقق له حلمه، وكانت هاي المفاجأة. نجيبك عالسلف تسوى السلف كله والمفارق.